وهيدا هو الحلو يلي راح viral وحبيته كتير، يمكن لأنه هالقد بسيط ومكوناته موجودة تقريبا بكل بيت. على السريع وبلا فلسفة، كل يلي بدنا إياه لتر من الحليب السائل أو 4 كبايات مي، لكل كباية ملعقتين أو 3 كبار حليب بودرة، نص كباية سكر، ملعقتين كبار نشا، ملعقتين كبار طحين، ونص ملعقة صغيرة من الفانيليا. منحركن على البارد لتذوب كل المكونات، بنرجع بنحطن على النار ومنضل عم نحرك. بس يشتد المزيج منضيف ملعقتين كبار من الزبدة الطيبة ومنحرك، منطفي النار. منكون مكسرين 2 باكيه من البسكويت السادة، مننزلهم فوقهم ومنسكبهم بأي جاط كبير، بنتركهم ليبردوا. منحضر الطبقة الثانية اللي هي نفسها مثل الأولى، نفس المكونات والطريقة، بس منضيف معهم كمان 4 ملاعق كبيرة من بودرة الكاكاو، منحرك ومنحطهم على النار، وكمان بس يشتد المزيج منضيف ملعقتين كبار من الزبدة، بس بهيدي الطبقة ما منحط بسكويت. مننزلهم فوق أول طبقة يلي سبق وبردت، وبس يسقع على الآخر منزين الوجبة يلي منحبه. أنا زينت بال chocolate flakes، ورح تاكلوا أسهل وأطيب حلو. أكيد فيكم تعملوه كمان بالكاسات. ما تنسوا ال save وال like، وصحتين.